السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير في احسن حال يا رب. التونة بقى الجميلة اللي ما بيخليش بيت منها، الكل بيحبها كبار وصغيرين، بس طبعا بقت يعني الاسعار نور زيها زي اي حاجة. بس دي بقت افورة قوي بصراحة. هنشوف النهاردة نعملها ازاي بمكونات بسيطة جدا وحاجات في البيت وتطلع بالجمال ده. بصراحة البرطمان دوت حجمه كبير، وهي تونية واحدة، سمكية تونة واحدة يعني، وطلعت لي الكمية الكتيرة ديت، والطعم أكتر من رائع. هوريكم ازاي ما تبقاش زفرة، ازاي تبقى جميلة، ازاي بنسويها براحتنا. تطلع كلها قطعة كده، حاجة في منتهى الجمال. خليكم معايا. هنبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا تونية، انا التونية ديت وزن 2 كيلو وربع تقريبا. ما هياش كبيرة قوي ولا صغيرة قوي، هي الحجم اللي انا لقيتها اقل حاجة بصراحة عند السماك. نعرف بقى ازاي انها صبحة، هي بتلمع جدا وعينيها ما شاء الله بتلمع قدامكم اهيت، وتلاقيها ان هي متماسكة، ما هياش يعني مهرية ولا حاجة لا قدر الله. تبقى السمكية بتاعتي كده تمام. هنبدأ بقى نجهز عشان ننضفها. انا عندي بس القرمة حطيت عليها كيس بلاستيك كده، وهحط مناديل علشان معروف ان التونة فيها دم كتير وانها بتبقى زفرة. احنا هوريكم ازاي ان الزفرة بتاعتها كلها تروح. كده انا خلاص تمام، حطيتها على المناديل، وهنبدأ بقى بسم الله الرحمن الرحيم نقطعها. هنشيل الزعانف ونفتح البطن وكل حاجة، بس أنا بفضل أول نشيل الديل. وخلي بالكوا بقى اختصارا للمجهود والوقت، سكينة كده مع الشاكوش بتاع البفتيك، أو لو عندك شاكوش صغير أو أي حاجة، أو سكينة أتقل منها، وتخبطي عليها عشان تفصلي. لأن التونة اللي في سلسلة الظهر دي أو في النص دي بتبقى عظمة، مش شوكة سهلة، بتبقى عظمة جامدة بصراحة، بتحتاج وقت كتير علشان إن هي تتقطع أو مجهود. فالطريقة دي أبسط طريقة عشان تفصلي فيها الراس أو تقطعيها عامة كلها شرايح. شوفوا ما شاء الله، بمجرد ما بندق كده خلاص السكينة نزلت تحت واتفصلت على طول. أسفة طبعا لمنظر الدم اللي هتشوفوه، بس عشان تعرفوا إن طبيعي إنها تكون كلها دم كده. خلاص هنا فصلنا الراس، وأنا يعني بقدر الإمكان مش عاوزة أوريكم المنظر، بس هوريكم حاجة، إن إحنا نفتح البطن وبعد كده أنا هقص الزعانف ديت بقى براحتي. البطن بتتقطع سهلة جدا اهي، مفيهاش أي مشكلة خالص، ماشية فيها السكينة على طول، وكده تمام أوي. لازم انضفها قبل ما اقطعها بقى شرايح. هاجي بقى هنا على الحوض، هخرج كل الاحشاء بتاعتها. اهم حاجه بس اللي عاوزه اوريها لكم، عرق الدم اللي انا بشاور عليه بالسكينه ده. عرق الدم دوت لازم يطلع ويتنضف كويس قوي. شايفين كميه الدم اللي نازله؟ كل ده زفاره يا جماعه. لو انتي يعني تغطيتي عن الخطوه دي او ما عملتيهاش كويس هتلاقيها زفره حتى لو اتنقعت. فلازم نتخلص من عرق الدم ده. هنيجي بعد كده ما شاء الله يبقى زي الفل تمام. هنبدأ نقطعها قطع زي ما انت عايزة. نقطعها قطع لا صغيرة قوي ولا كبيرة قوي، علشان لا تتهري مني في السوى لو بصيت عليها لا قدر الله، وبرضو ان هي ما تاخدش مني سوى كتير. خلينا في الوسط، خير الامور الوسط. بقطع القطع كلها بنفس الطريقة. مش شايفين بقى بعد ما اتقطعت ما شاء الله اللحم احمر ازاي وجميل؟ وشايفين التجزيعات بتاعتها اللي جوه، اللي هو الخطوط بتاعتها اللي جوه. الخطوط دي على فكرة بتدل على العمر بتاعها. شايفين ما شاء الله جميلة ازاي؟ لحم جميل ونضيفة وزي الفل، بس برضو الدم دوت زفارة، لازم نتخلص منه. شايفين بقى هي قاعدة ازاي جميلة؟ ما شاء الله تحفة بصراحة. نبدأ بقى بسم الله، ان احنا عاوزين ننزل كل الزفارة اللي فيها دي، مش عاوزين اللون الاحمر دوت، عايزينها تبقى بيضة. عندنا خل وعندنا ليمون، عندي ملح خشن وعندي سكر، ما تستغربوش السكر. عندي مية من الحنفية عادية خالص او الفلتر، لا سخنة ولا فترة ولا اي حاجة، مية عادية خالص من الحنفية. هحط عليها بقى الخل، وهحط عليها طبعا السكر والملح اتحطوا في الاول، والليمون هعصره هحطه كمان بقشره علشان يشيل الزفارة خالص منها او الدم المتكتل في النسيج بتاعها. خطوة مهمة جدا خطوة النقع دي. هنقعها ما بين الساعتين لثلاث ساعات حسب ما اللون بتاعها يفتح. هوريكم برضو في الاخر اللون هيكون عامل ازاي، عشان هو دوت اللي هيكون مطلوب. شوفوا اول ما بحطها في المية بالليمون بالخل بكله، على طول بتبدأ تطلع اللون بتاعها او الزفارة بتاعتها، الدم بتاعها اللي جوه الانسجة. هنا بقى بعد مرور ساعتين شايفين بقى اللون فتح خالص ازاي؟ سيبكم الحتة في النص دي اللي بتبقى في النص بالظبط، لا دي بتبقى عادية غامقة كده مفيش مشكلة، بس كل الدم وكل الزفارة اللي فيها نزلت والمية لونها اتغير ازاي. كده تمام قوي معايا. هبدأ بقى احضر الحاجات اللي هتتحط على النار معاها. عندي بصلة متقطعة، عندي ليمون،
عندي كرفس، والكرفس دوت انا بجيبه بقطعه عيدان كده بعد ما بغسله وبعينه في كيس في الفريزر ما بلوش اي حاجه. عندي جزر وجزر صحيح، عندي فلفل حصى، ورق لورا، دوت كزبره خشنه، وعندي كوبيبه، وطبعا ملح وبابريكا. يفضل طبعا، انا هندي حله على النار بتغلي اهي بس لسه ما قلبتش قوي وحطيت فيها كل التوابل. يفضل ان التوابل كلها تكون صحيحة، ويكون حتى البصل والكرفس والجزر مش متقطعين قطع صغيرة علشان ما يمسكش في التونة. مش عاوزاه يمسك في لحم التونة، انا عاوزاه يدي النكهة بدون اما يمسك فيها ويغير لونها او يغير طعمها. هنا بقى مسكت التونة تاني وصفيتها من المية اللي كانت فيها، وغسلتها كمان غسلة محترمة كده، وبقدر الامكان بنشفها من المية قبل ما بحطها على البوتاجاز. هنا على النار بقى المية بتاعتي بدأت تغلي وفيها التوابل بدأت تغلي معاها غلوة كده. هبدأ أحط قطع التونة. تتحط ازاي؟ بترتيب مش ترتيب، لا مفيش لها ترتيب خالص، حطيها عادي خالص. وبعدين احنا هناخدها غلوة كده على نار عالية، وبعدها هنشيل الريم ونحطها على نار هادية براحتها خالص. هنا بقى دوت كل ريم هيتكون هشيله دوت. ميزة برضو ان التوابل ما تكونش تكون حصى، يعني ما تكونش مطحونة، علشان لو مطحونة التوابل هتطلع معايا في الريم اللي بشيله. هنا بعد ما بصفي الريم خالص بتبقى المية رايقة بقى بتاعتي، ودوت برضو جزء من الزفارة بتشال معاه. هنا خلاص بعد ما شلت الريم وبدأت بقى تغلي جامد كده، شايفين ما شاء الله الريحة مش عاوزة اقولكم، حتى هو الجلد بتاعها بدأ ان هو يفصل شوية. المية بتاعتها نضيفة وحلوة ازاي، لان انا برضو مش هرمي المية ديت، هستغلها واخدها احفظها فيها. هنا ما شاء الله بعد مرور ساعة تقريبا على نار هادية، شايفين ما شاء الله اللون بتاعها والجمال، هي مستوية والمية بتاعتها جميلة، ونزلت كمان يعني الدهن من بتاعها كمان جميلة جدا جدا، وبدأت تفصل لوحدها اهو. هشيلها وهسيبها تبرد خالص، وبعد ما تبرد خالص هبدأ اشيل الجلد بتاعها. هشيل بقى الشوك، هو مش هيبقى شوك كتير، ادي الجلد اللي هو موجود بره برضو هشيله. ما هوش هتلاقي فيها شوك كتير، بشيله افصله خالص، وبطلع القطع مظبوطة كده تمام واركنها عشان نشوف هنعمل فيها ايه. شايفين بقى ما شاء الله القطعة بقطعتها جميلة ازاي. اعتقد ان القطعة دي اللي بتكون في العلبة اللي احنا بنجيبها بقد كده، جميلة جدا جدا. وهعمل لكم فيديو ان شاء الله منفصل عشان اقول لكم فوائد ان احنا نعمل التونة في البيت ايه، غير التوفير، غير ان انا غسلها على ايدي، غير ان انا شايله منها الزفارة وانها توفر لي كتير. في حاجة تانية كمان هعمل لكم بيها فيديو منفصل ان شاء الله. والله يا جماعة طعم وريحة غير طبيعي، طعمها جميلة جدا. انتوا لو جربتوها في البيت مش هتبطلوها، مش هتبطلوا تعملوها. وعلى فكرة الكمية ديت كتيرة، وانا ممكن احطها في الفريزر، يعني حطيها بقى في علبة في الفريزر كده مش هيجرى لها اي حاجة من السنة للسنة. هنا بقى الخطوة دي مهمة جدا، ان انا بجيب المية بتاعتها او السائل بتاعها اللي كانت فيه، وبصفيه من اي بقى جلد، اي قطع، اي سفة نزل منها في المية، ولا اي حاجة. ليه بقى الخطوة دي؟ انا حطيت ايدي في التونة، وطبعا هنا حطيت سنة خل بس الاول عشان ما انساش، ورجعت المية تاني على النار اللي انا حطيت فيها الخل دي. هحط لها بقى نقطتين زيت كده، هظبط الملح بتاعها، اشوف الملح المناسب ليها، وهبدأ أرجع قطع التونة تاني فيها. ليه بقى؟ أنا طلعت التونة ومسكتها بإيدي وشلت منها الجلد وشلت منها كل حاجة، ما ينفعش إن أنا أروح معبياها على طول بابريكا وشطة اختياري، ما ينفعش طالما إيدي لمستها عشان ما تعفنش لا قدر الله وتبوظ ولا حاجة. لازم أرجعها على النار تاني، وأنا هسيبها مكشوفة علشان المية ديت تأثر، المية ديت تقل خالص معايا عشان أنا هخزنها فيها. هنا بقى بعد نص ساعة تقريبا ما شاء الله على الريحة والطعم والجمال، وعاملة طبقة كمان من السمنة على الوش اهو. لو شايفينها الطبقة دي جميلة جدا. هنيجي بقى بسم الله، انا معقمة البرطمان كويس جدا وحطها في مية سخنة ومعقماه، وهبدأ اعبي، وممنوع ان انا المسها بايدي. عبي بقى بشوكة بسكينة بأي حاجة زي ما انت عايزاه. شايفين ما شاء الله قطعة جميلة ازاي، حتى اللي هي القطعة اللي هي الخفيفة ديت بتاعة البطن يعني متقطعة، ما شاء الله جاهزة جميلة جدا جدا. وعاوزة تحطي معاها الجزر، عاوزة تحطي معاها أي حاجة من الحاجات دي تمام. بس أنا طبعا أنا بصراحة ما استغناش عن المية بتاعتها، حتى لو أنا مش عاوزاها بعد كده أنا ممكن أحطها في السي فود وأنا بعمله، أحطها في رز السمك أي حاجة، لكن أنا بحتفظ بيها معايا.
طعم جميل جدا جدا، كمية كبيرة ما شاء الله. البرطمان دوت كبير اصلا، ياخد 2 كيلو، فهي ما شاء الله طعم وريحة في منتهى الجمال. يا رب الوصفة تكون عجبتكم وجربوها ان شاء الله قبل ما موسم التونة يخلص، عشان ما ندورش عليها وتكون خلصت. ان شاء الله الوصفة هتعجبكم وهتوفر معاكم جدا وهتبقى رائعة، تحطيها بقى تنجزك في اي وقت. دمتم يا رب دايما بألف خير، واوعوا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. لو اللايك يعني بتضايقكم قوي علقولي في الكومنتات وخلاص. اعملوا شير للفيديو عشان يوصل لناس كتير بيستفادوا. دمتوا دايما يا رب بألف خير، واشوفكم دايما على ألف خير.